أصدقائي ومتابعي الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم في قناة قصص وحكايات. وحكايتنا اليوم بعنوان سقوط البيت العتيق حين تتصدع الظلال تحت ثقل الحقيقة. في مدينة تنام على ضجيج الأسواق وتستيقظ على صدى المآذن، يقف بيت عتيق يمتد بجدرانه العريضة إلى عمق الزمن. ليس بيتا فقط، بل عالم كامل يختبئ خلف نوافذه الموصدة، حيث تلتقي القوة بالضعف والطاعة بالخوف والواجب بالرغبة. في داخله تعيش عائلة مصرية تنحني تحت سلطة أب لا يرى الحياة إلا بعينيه، وأم صابرة كصبر السماء على ظلم من في الأرض. وفي كل ركن من أركان هذا البيت تتردد حكمة خافتة: الظلم لا يحتاج إلى قوة، بل إلى صمت طويل، والقلب الذي يحب في الخفاء يحترق في العلن، والبيت الذي يبنى على الخوف قد ينهار يوما بسبب همسة بسيطة. هذه الرواية رحلة داخل القلوب المقيدة التي تبحث عن نور خارج الجدران الثقيلة. أذكركم بالإعجاب والتعليق والاشتراك، ويلا بينا على الحكاية. كان الشيخ مراد الطحان رجلا ذا حضور، يضرب صوته أركان البيت كما يضرب المطر حجارة السطح. في الصباح يمشي بوقار بين الناس، يحادث التجار بلسان لين هين، ويبتسم للصغار كما لو أنه أب للجميع. ولكن حين تقترب الشمس من المغيب يتبدل جوه، يصيح صوته ويصبح أشبه بصوت، وكلماته أوامر لا تناقش. لم تكن المشكلة في قوته، بل في خوفه الداخلي من أن يفقد السيطرة. كانت عيناه تقولان: القوة التي لا يمسك بها القلب يمسك بها الخوف. زوجته حليمة امرأة هادئة كالنهر في صباح شتوي، اعتادت أن تخفي وجعها تحت ابتسامة وديعة. تعلم أن البيت لا يسكنه الناس فقط، بل تسكنه أسرار لا تنام. علاء الابن الأكبر كان علاء رجلا يسلك الطريق ذاته الذي رسمه أبوه، لكنه يسلكه بقلب مثقوب، يتنقل بين النساء كما يتنقل المسافر بين محطات القطار. لا يثبت، لا يرتاح. كان يخبر نفسه ليبرر ضياعه: الرجولة ليست قوة الجسد، بل القدرة على الهرب من الألم. لكنه كان يعلم في خفايا روحه أنه يهرب من مرآة تشبه أباه أكثر مما تشبهه. أما سامر الابن الأوسط، شاب يحمل قلبا كبيرا لا يشبه بيت العائلة، يقرأ الكتب بشغف، يكتب الشعر في الخفاء، يحلم بوطن حر يجد فيه مكانا لروحه. كان يقول لصديقه يوما: الحرية يا عمر ليست صرخة في الشارع، بل صرخة في القلب يرفض بها المرء الظلم. أما يوسف أصغر الأبناء، طفل في مظهره، رجل في أسئلته، يتساءل: لماذا يخاف الكبار من الحقيقة؟ ولماذا يحتاج البيت إلى صمت أكثر من حاجته إلى الكلام؟ كان يرى أباه عملاقا، لكنه لم يفهم سبب الظل الكبير الذي يلقيه على الجميع. كانت حليمة لم تخرج من المنزل منذ سنوات طويلة. في يوم ولد فيه شوق غامض في صدرها، قالت لنفسها: أريد أن أتنفس، إنني أختنق داخل هذا البيت الكبير. خرجت إلى مقام سيدة شريفة، والمدينة تموج بالناس، فشعرت للمرة الأولى أن قلبها ينبض وله حق في الحياة. عادت قبل المغرب، لكنها لم تجد في عيون مراد سوى الغضب الأسود. قال بصوت يكسر الحجر: خرجت دون إذني.
لقد دنست ما بنيته بيدي. لم تسمع بعدها إلا كلمة اخرجي. كان الطرد صاعقا، ليس لأنه عقاب، بل لأنه كشف هشاشة القوة التي كان يتباهى بها، لكن كلماتها الأخيرة قبل خروجها كانت نصلا خفيا: البيت الذي لا يسمح لزوجته بالهباء والهواء لن يسمح لأبنائه بالنور. بدأ علاء يرى في غضبه وقراراته المتسرعة انعكاسا دقيقا لأبيه، وكان مراد يسكنه، يتحكم في مزاجه ويتسلل في اختياراته. وقع في حب امرأة بائعة للورد في الحي، لكن خوفه من أبيه منعه من الزواج بها. خسرها وخسر نفسه معها، وهنا انكسرت داخله جملة: القلب الذي لا يخاف لا يحب، والقلب الذي لا يحب يموت واقفا. كان سامر أكثر أبناء البيت رفضا لسلطة مراد. انضم لحركة طلابية تطالب بالحرية. آمن أن الوطن ليس مجرد أرض بل كرامة. وفي ليلة من ليالي الشغب أطلقت الشرطة الرصاص الحي لتفريق المتظاهرين. سقط سامر وسط الزحام، وقبل أن يغمض عينيه رأى السماء فوقه، وقال لصديقه الذي كان يجره: أخبر أبي أن الحرية ليست جريمة. حين عاد الخبر إلى البيت سقطت حليمة على الأرض صامتة، بينما وقف مراد كالجبل، لكن الجبل هذه المرة فقد قلبه. أصدقائي، هل سيغير موت سامر من الأمر شيء؟ الإجابة في تعليقاتكم. كان موت سامر نقطة تحول ليوسف. لم يعد الطفل الذي يخاف من نظرة أبيه، بل صار شابا يملك رؤية أعمق. جمع يوسف الكتب التي كتب فيها سامر أشعاره وأفكاره، وبدأ يقرأها كل ليلة. تسللت كلمات سامر إلى روح العائلة كلها، كانت حكما تنبض بالحياة. الإنسان بلا حرية نافذة بلا ضوء. الحياة لا تقاس بعدد السنين، بل بعدد المرات التي وقفنا فيها على أقدامنا بعد السقوط. يوسف بدأ يرى أن البيت ليس حجرا، بل نفوسا تحتاج للشفاء. كبر مراد وتقدمت السنون بثقل. لم يعد قادرا على الصراخ كما كان، ولا على ضرب الطاولة بقبضته. ولأول مرة بدأ يسمع الصمت، ليس صمت الخوف بل صمت الحقيقة. عاد يتذكر حليمة وندم. تذكر سامر وانهار. تذكر علاء وفهم أنه لم يرب رجلا بل ظلا. تذكر يوسف ورأى فيه المستقبل الذي لم يستطع أن يكسره. في ليلة حارة جلس مراد يقول: كم كنت أعمى. القوة ليست أن يطيعك من حولك، بل أن يفهموك. عادت حليمة بعد سنوات طويلة بدعوة من يوسف لا من مراد. حين دخلت البيت شعرت بأن الجدران تهمس مرحبا بمن صبرت. مراد بكى لأول مرة في حياته. لم تبك حليمة، لكن عينيها امتلأتا بحكمة امرأة تعلمت بعد عمر. الغفران ليس ضعفا بل قوة، ترفض أن تشبه من أذاها. اجتمع الأبناء. علاء بدأ طريقه بعيدا عن لهوه القديم. يوسف أصبح رجل فكر وحكمة. سامر حي في ذكراهم وفي القيم التي تركها. ووقف مراد أخيرا يعترف: البيت الذي لم أحمه بالرحمة حماه أبنائي بالحب. وهكذا لم يسقط البيت، بل سقط الظلم الذي كان يسكنه. وختاما، هذه ليست حكاية بيت فقط، بل حكاية أرواح خافت أن تنطق ثم نطقت. هي قصة عن السلطة حين تتحول إلى قيد، وعن الحب حين يصبح نجاة، وعن الحرية التي لا يوقفها موت. تعلمنا أن القوة بلا قلب هدم، والصبر بلا أمل عبودية، والبيت الحقيقي هو الذي يجتمع فيه الرحمة والعدل. وعن السقوط فهو ليس نهاية بل بداية لبيت يولد من جديد. انتهت الحكاية.
طابت أوقاتكم.